السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ الامور مزيان؟ المهم بزاف ديال الاسئلة كيجيوني على حساب الدراري اللي باغيين يجيو لاوروبا وتقول لك اودي راه عندي البيرميات كاملين ولكن ما عنديش تشيكوتشي البطاقة المهنيه. واش البطاقة المهنية ديال المغرب تخدم ليا هنايا في ايطاليا ولا في اوروبا كاملة؟ خويا البطاقة المهنية ديال المغرب ما كتخدمش في اوروبا كاملة، يعني خاصك تجي هنا ان شاء الله للطاليان وتدوزها. بالنسبة للتيكوتشي ديال الطاليان شوية صعيبة، ولكن انا تنقول من عندي انا حتى حاجة ما صعيبة. بالنسبة للدراري اللي عندهم الرغبة باش يدوزوا شي حاجة ما صعيبة حتى حاجة، حقاش بزاف ديال الشوافريه تلاقيت معاهم تقول يا خويا احنا ما كانتش عندنا لا لغة لا والو، ودرنا فيها راسنا وحفظناها وخديناها. تقريبا هي كتقام كتخلص 2500 ديال الاورو باش كتخلصها، 2500 ديال الاورو باش كتخلص تيكوتشي في سيارة التعليم. من بعد كتقرا تقريبا 130 ولا 140 ساعة على حساب كل واحد والفهم ديالو. المهم هي ال minimum فيها 140 ساعة اللي خاصك تقرا. من بعد كيدوزوا لك الامتحانات بحال الامتحانات ديال ال permis، 70 سؤال. وفي الاصل في ال data في البيانات ديال الاسئلة كاملين كاينه 500 سؤال خاصك تحفظ حتى كاملة. بالنسبة اللي ما عندوش اللغة خاصو يحفظ هذيك 500 سؤال كاملة، وهما غيحطوا لي منها 70 سؤال خاصو يجاوب. عندك الحق في خطا واحد، جوج اخطاء ساقط، يعني عندك حق تخطا في سؤال واحد. وشحال ديال الناس انا عرفتهم هنايا والله ما عندهم اللغة وقالوا لي جبناها كاملة 70، حقاش غير الاسئلة كيتعاودوا كيحفظ، هو كيحفظ ديك 500 سؤال كاملة وكيجيب الله التيسير. بالنسبة للدراري اللي تيقول اودي انا ما عنديش اللغة باش غادي ندوز هذيك التيكوتشي، ما عندوش اللغة هذه، انا خويا نعطيك حل، دير البيرميات ديالك، جي ان شاء الله لهنا غادي تقلب على خدمة ديال chauffeur ديال ال furgone ديال ستافيت، تكونوا دوك ستافيتات عاديين ولا مربعين تا هما دايرين بحال الكاميو صغير، تا هما نفس الخدمة ديال الرموك، تمشي للشركات تتهز البنكاليات تتهز السلعة، تتواصل من شركة لشركة، نفس الخدمة ديال الرموك، غير الرموك كبير وهذاك صغير. غتخدم فيها واحد العام عامين، كتحتاجها permis B، ما كتحتاج لا تشيكوتشي لا حتى حاجة، لا بطاقة مهنية لا والو. غتخدم فيها واحد العام عامين، اولا غادي تتعلم، غتحفظ الطرقان، غتتعلم كيفاش يخدموا الشركات، كيفاش كتشارجي، كيفاش الاوراق كيفاش كيكونوا، هادشي كامل غادي تتعلمو. وفي نفس الوقت كتعلم حتى اللغة غادي تتعلمها، وفي نفس الوقت تاخذ في الخبرة، تولي عندك l'expérience، كتاخذ في الخبرة ديال الشيفور. من بعد كدوز التيكوتشي ديالك وكتمشي تخدم في الرموك ولا في الكاميو ولا في الكارش وتا اش من permis مدوز، فهمتي؟ كتجيك القضية ساهله، كتكون راك déjà دوزتي واحد العامين في هادشي ديال التوصيل، عارف كيفاش كيخدموا، عارف الشوارك فين خاصك تمشي، فين خاصك تجي، الوراق كيفاش خاصهم يكونوا. وهادشي اللي كاين. هاد المعلومات انايا راه غير داكشي اللي عارف كنقولو لكم وكنبارطاجي مع الدراري، والله يسر الامور للجميع. ولا زدت ولا نقصت شي حاجة وكانت غلطه، نتمناو الدراري اللي قدام هنا كاع في الحرفة قدام مني يصحوا لينا. وشكرا، الله يسر الجميع.